يا ابني شقول عليك يا ابني، دول ابني زماني بيك، دول ابني. عافية عافية. دول ابني زماني بيك يا سلوى. عافية ابني. شلون انساك وانسى ايامنا الحلو، ايش هالبلوى المثلها ما جرت بلوى. يا ابني لعد الموزم الذبن تذب بيك 9 من الشهر شاله. الله الله. ونالت من ثجيل الحمل ما نالت. الله. امك جابتك يا مدلل وحاله، ويوم البي صرت يا شبر شيبني. الله. يا ابن الفاقد دعيت اكثر ان مخالفات، ما تدري تموت ام الولد لو مات. يا ابني يا ابن الفاقد دعيت اكثر ان مخالفات، ما تدري تموت ام الولد لو مات. يا ابني يا ماي يا ابني رباي وينك. احسنت احسنت. الله يوفقك يا مقتدى، الله يوفقك يا حبيبي. كنت مبدع، كنت رائع، وهاي اللكنة بيك ملوحه البصرة والعماره وجنوبنا. استاذ سمير، شفت اللكنة مختلفة والصوت هو جمع بين الموروث وبين هاي المفردات الجميلة البصراويه. هاي اللكنة الحلوة اللي عبرت عنها اللكنة. أيوة. جميل، وهذا الصوت الحلو. استاذ علي الدلفي حبيبي، في ميزان حسناتك هاي الدموع. من اختار لك هاي القصيدة؟ خالي. هواي سلم لي على خالك. سلمنا عليه هواي، الله يحفظه. لو ما خالك ما تعبر ترى، خلي نعم. بالك. شيخ ميثم. لا والله يعبر صوته ونص، يعني صوتك تعبر ونص، يجنن. اي صوت اداءه اكبر منه. بصراحة عنده اداء فطري وتعبير فطري عجيب غريب. نسال من الله ان ينمي هذه الموهبة وتبقى بابا. انت ابقى على منبر الحسين، دير بالك ياخذونك يمنى يسرى. نعم. احسنت، يلا تفضل.